إخوان، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم إن شاء الله غادي نكملو كوريكسيون ليكزام فان فورماسيون. اليوم إن شاء الله غادي نشوفو إكزام فان فورماسيون 2019 travaux pratiques filière électromécanique système automatisé. غنشوفو الفاريونت 1. اوكي، نشوفو الفاريونت 1. دونك راه هادشي ساهل، إلا غير خدمتي كل مثلا شاك فوا خدمتي اللي كيتشارج كتعلم دوك لي تريك كتعلمهم. دونك نشوفو البارتي الاولى غادي نشرحو. Une installation électrique est constituée de 3 moteurs asynchrones triphasés, un sens de rotation. Donc première information, عندك 3 moteurs triphasés وكاملين عندهم un sens de rotation. Donc M1, M2 et M3. Deux capteurs de position C1, C2. 3 lampes de signalisation. Une lampe H1 signale le démarrage complet de M1. Une lampe H2 signale le démarrage complet de M2. Ou H3 indique le démarrage complet de M3. Donc, pour démarrer le cycle de fonctionnement, l'opérateur responsable de cette installation doit appuyer sur le bouton poussoir M, et le fonctionnement du système se déroule selon le chronogramme suivant. Donc, كيتشارج ديالنا هو هذا الكرونوغرام هو هذا. دونك غنخدموا البارتي الاولى ان شاء الله غادي نخدموها، وغادي نخدموا البارتي الثانيه اللي فيها كراسات هذه غادي نخدموها ان شاء الله. دونك لي كيسيون اللي مطلوبين منا، دونك كيتشارج هو هذا، نابوي على البوطون بوسوار يخدم ليا الموتور M1 et M2. Après, on va actionner le C1, capteur de position. غادي يحبس الموتور M1 وغادي الموتور M2 غيبقى خدام 2 مينوت. من هاد 2 دقائق شنو غادي يدير؟ غادي يحبس الموتور M2 ويخدم الموتور M3. من ابول على C3 غادي يحبس الموتور ديالي. هادشي اللي كاين. Donc, les questions, c'est un schéma de puissance, un schéma de commande, un schéma de signalisation. Schéma de commande, هي اللي نخدمو عليها. اما الشيما د بويسونس راه ساهله، غير ديماراج ديريكت، 3 ديماراج ديريكت راه ساهلين. الا كان شي مشكل فيهم ماشي مشكل نديروهم. الا كان عندكم مشكل ديماراج ديريكت انا نحط لكم الفيديو مشروح وان شاء الله غادي تفهموا. قبل ما نبداو نتمنى الاخوان ابوناو معنا في لاشين وبارطاجيو لي فيديو باش لي زانفورماسيون ينتشروا. دونك اول حاجه قلنا عندنا نابوي لا بوطون بوسوار ام غيخدم ليا الام الان و الام 2. دونك الام 1 والام 2 نمشي ايطاب باغ ايطاب. دونك انا اول حاجه كنرسم لو ريتيرميك ديالي. غادي 3 ديال لي موتور، خصني ندير 3 ديال الكونتاكت ديال لو ريتيرميك. دونك هنا غندير غير واحد. اوكي، دونك عندي لاري سميتها اس 0 ضروري. دونك هنا عندي ام، هنا فين عندي ديك ام بوطون بوسوار مارش. نسميها ام. اوكي، دونك قلنا ملي تاكسيوني البوطون بوسوار ام خص يخدم الموتور، هذا الموتور هذا اللي هو ام ديالو المانتيان. دونك نسميه ك ام. الموتور الاول اللي هو نسميه ك ام 1 وهذا هو الموتور الثاني غادي نسميه ك ام 2. اوكي، نسميه ك ام 2. دونك اش غادي ندير؟ دونك نقول لهم ملي تخدم ليا انا باغي نخدم ليه او ميم طون. دونك كنابوي على الام خاص يخدم هذا ياك. انا غندير المانتيان ديالو نسميه ك ام 1 وهنا غادي ناخذ نفس الكونتاك كنسميه ك ام 1 نفس الكونتاك غادي نسميه ك ام 1. دونك ملي تاكسيت هذا الك ام 1 غادي تسد هذا الكونتاك وغادي تسد هذا الكونتاك. دونك او ميم طون غادي يخدموا الام 1 والام 2 يخدموا بجوج هاد لي دو موتور. دونك
هما خدامين جوسكا فان كورس سي ان. ملي تقاس سي ان اش خاص يوقع؟ دونك قلنا تقاس سي ان خاص الموتور ديالي يحبس. دونك هذه هي سي ان. قلنا تقاس سي ان ويبقى الموتور خدام واحد 2 دقائق. تقاس سي ان غادي يحبس الموتور الاول ويبقى خدام 2 دقائق. دونك هنا خص اكسيتي واحد طومبوريزي. متفقين معايا؟ دونك هنا خصني ندير واحد طومبوريزي. اوكي، غادي ناخذ هاد الكونتاكت ديال هادي. ناخذ الكونتاكت نورمالمون اوفير ديال الفان كورس، هو اللي غادي اكسيتي ليا واحد طومبوريزي. اوكي، هذا هو الطومبوريزي ديالي، خصو بيان سور نمانتينو باش تبقى خدامه ديك. سميتو هنا نسميه سي ان. هنا غادي نسمي المانتيان ديالي، ندير له البوبينه هاد الطومبوريزي نسميه كا ان. دونك هنا هاد البوبينه كا ان. دونك نشرحو الفونكسيون كا ان. دونك اش غادي يوقع؟ دونك الطومبوريزي هو خدام. اون فوا كتقاس هاد السي ان كتقطع ليا هاد لابوبين هادي وكتاكسيتي ليا الطومبوريزي. دونك هذا غادي يحسب شحال؟ غيحسب 2 مينوت. دونك هو اللي غادي يقطع ليا الكا ام 2، غيحسب 2 مينوت. دونك هنا نسد بعد هادي وندير المانتيان، ندير الكونتاكت ديال الطومبوريزي اون سيري معاها. هنا اش غنسميه؟ نسميه كا ان 2 مينوت. نسميه 2 مينوت. اوكي، هاهي 2 مينوت. هنا ندير المانتيان ديالي. المانتيان ديال من؟ المانتيان ديال الكا ام 2. يعني واخا هاد الكا ام ان راه غادي يحبس، ولكن هنا كاين المانتيان. دونك غتبقى خدامه هي الكا ام 2. شكون اللي غيقطع عليها؟ يقطع عليها طومبوريزي. دونك الطومبوريزي ملي دوز ديك 2 دقائق خاصو يحبس لي الموتور الثاني ويخدم لي الموتور الثالث. دونك ناخذ الكونتاكت نورمالمون اوفير ديال الطومبوريزي، هو اللي يخدم لي الموتور الثالث. دونك مزيان، هنا ندير الطومبوريزي ديالي نورمالمون اوفير كا ا ان، وهنا نسميه كا ام 3. دونك شنو بقى ليا؟ دونك بقات ليا ملي تقاس سي ان سي 2. دونك سي 2 قلنا ملي نابوي على سي 2، سي 2 هي هادي لقيتها. دونك الموتور الثالث خصو يحبس. هو انا اش غندير؟ نخلي هاد لاري اللي درتها انا نخليها. دونك غندير ندير داك الطومبوريزي غادي نديرو هنا. غندير داك الفين كورس سي 2 غنديرو هنا. غنصايب لو كونتاكت ديالو. دونك هنا غادي يكون فين كورس ديالو. دونك هذا هو الفين كورس ديالي. وبيان سور هنا عندي النوتر. دونك ضروري اختاروا لي هادو كاملين بالنوتر. هنا عطيه النوتر. دونك السيستم ديالي هو هذا. نعاود نشرح. دونك نابوي على البوطون بوسوار ام غادي يخدم ليا الكا ام 1 والكا ام 2. دونك اون فوا كتيسيتا الكا ام 1 كناخذ الكونتاكت ديالها نورمالمون اوفير باش يخدم لي هاد الكا ام 2 او ميم طون. دونك ملي كتابوي على الفين كورس سي 1 دونك خصني الموتور الاول يحبس والموتور الثاني يبقى خدام 2 مينوت. دونك الموتور الاول ها هو حبس و اكسيتا ليا واحد طومبوريزي. دونك اكسيتا ليا طومبوريزي. اوكي، اكسيتا ليا طومبوريزي. طومبوريزي شحال حسب؟ طومبوريزي كنا نحسب 2 دقائق. دونك 2 دقائق
هاد الكونتاك كيتفتح وهاد الكونتاك كيتسد، دونك كيخدم لي الموتور الثالث وكيقطع على الموتور الثاني. دونك هذا هو الفونكسيونمون ديالي. ملي كيوصل للفان كوش سي 2، دونك شكون اللي انا بغيت نقطع على الموتور الثالث، دونك شكون اللي محكم لي فيه؟ محكم فيها الطومبوريزي. دونك اون فوا كنديزيكسيتي هاد لا بوبين، هاد الكونتاك هذا كيتفتح، دونك الموتور السيستم ديالي كيحبس. دونك هادشي ساهل. دونك نتمنى تكونوا استفدتوا معنا. إلى ذلك وحين أستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، والسلام عليكم.